الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عليم يا واحد يا صمد يا نور يا بدر يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا سميع يا بصير يا عليم يا واحد يا وارث يا كريم يا لطيف يا حفيظ يا قديم يا متكبر يا جميل يا قوي يا منان يا ديان يا تواب يا باعث يا مجيد يا محمد يا معبود يا موجود يا ظاهر يا باطن يا أول يا آخر يا يا حي يا قيوم يا واسع يا رافع يا نور يا ذا القوة المتين وسلطان الرفيع. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا خطايانا أنت رب الطيبين أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على كل وجع. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ذا السلطان العظيم ذا المن القديم وذا الوجه الكريم وغليق الكلمات التامة والدعوات المستجابات عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عليم يا واحد يا صمد يا نور يا بدر يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا سميع يا بصير يا عليم يا واحد يا وارث يا كريم يا لطيف يا حفيظ يا قديم يا متكبر يا جميل يا قوي يا منان يا ديان يا تواب يا باعث يا مجيد يا محمد يا معبود يا موجود يا ظاهر يا باطن يا أول يا آخر يا يا حي يا قيوم يا واسع يا رافع يا نور يا ذا القوة المتين وسلطان الرفيع. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا بسم الله الرحمن الرحيم ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على كل وجع بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ذا السلطان العظيم ذا المن القديم وذا الوجه الكريم وذي الكلمات التامة والدعوات المستجابات عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين